Samad, Allahu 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 Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. أنت الهادي أنت الهادي ليس الهادي إلا هو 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 أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو سبحان الله وبحمده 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 أستغفر الله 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا حنان يا منان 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 يا الله يا رحمن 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 يا الجلال والإكرام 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 يا حي يا قيوم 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 يا حي يا
برحمتك أستغيث اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات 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 اللهم اغفر للمؤمنين ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم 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 سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم
Sayyidina Mun Sallallahu Alaihi Wasallam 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 Sayyidina Mun Sallallahu Alaihi Wasallam